عسلامة عسلامة. احنا في الصيف وكما تعرفوا الصيف نقليو برشا التوانسة. donc اليوم باش نعمل كعبة حوت، كعبتين انا عندي نظلي merlan، باش نعمل معاه تسطيرة. باش نبدا توا معاكم التسطيرة. شنو اللوازم للتسطيرة هذه؟ التسطيرة عندها 3 مكونات مش كيما الكفتاجي. عندنا الفلفل والطماطم والعظام. donc خذيت انا هنا 6 قرينات فلفل. هذوما كان عندكم، هذوما القرون تبارك الله كبار، كان عندكم قرينات صغار خذوا 10 قرينات هكاكا والا 8. خذيت 4 كعبات طماطم كعب كما تشوفوا، 4 كعبات طماطم، 4 كعبات عظم، وعندي 4 سنون ثوم للفاح، شطر مغرفة ملح، شطر مغرفة فلفل أكحل، مغرفة صغيرة كروية وشوية تابل مكثرها كروية. هذيك هي اللوازم نتاعنا للتسطيرة. bien sûr عندنا الزيت اللي باش نقليو فيه. باش نملح توا قرينات الفلفل نتاعي، نشق الفلفل ونملحو معناها. بسم الله، نشق هكا الفلفل ونحط له شوية ملح كيما هكا على راس السكينة. ملحتهم توا الفلفل الكل. توا باش نقص الطماطم نحضرها كيف كيف. الفلفل راني غسلته مليح مليح ومن بعد نشفته بال essuie-tout كيف كيف. الطماطم نحي القعمورة ونقصها بالطول على 4. الفاح باش يجي في الطماطم هو راهو. الطماطم باش نحط عليها سنينات الثوم اللي عندي، عندي 4 فصوص ثوم، سنون ثوم، باش نقصهم جيدين فوق الطماطم. نقصهم كما تشوفوا جويدين. هذا التحضير معناها تنجموا اللي مزروب يعمل كل شيء direct، معناها هو يقلي في الفلفل ويقص الطماطم وكل. حتى القليان à tour de rôle، معناها باش نقليو من الاول الفلفل، بعد باش نقليو العظم باش يقعد لنا الزيت نظيف، بعد نقليو الطماطم. 4 سنون ثوم à peu près. المكونات على عدد الاشخاص كما تشوفوا. كان عندك 4 عباد، تسطيره نتاع 4 من الناس، كعب عظم على كل رقبة على كل عبد، وكعب طماطم normalement على كل عبد، والفلفل بزايد فلفل كما تحب، قرنين ولا 3 على كل عبد فلفل. ال double normalement في الفلفل ال double نتاع الطماطم، كانوا كبير معناها، كانوا صغير ال triple 3 fois. هذه الطماطم باش من بعد نقليها حطيت فوقها الثوم نتاعها، وحطيت قلايه بالزيت باش نبدا نقلي. خلي الزيت يسخن الساعة. الفلفل ردوا بالكم نشفوه مليح مليح باش ما يطرشقش عليكم. توا سخن الزيت باش نبدا نقلي. بسم الله. ثبت كما قلت لكم، ثبت اللي الفلفل نشفتوه مليح. اللي شوفوا طاب على الشورى نقلبه. كعبات العظم. بسم الله. حطوا زاد شوية نتشة فلفل أكحل، نتشة. هذا بيكم العظم entre les deux، معناها لا هي رايبة لا هي طايبة. واللي يحب الطايب برشا يعمل على ذوقه. نعدي عليه c'est bon العظم نخرجهم توا. بسم الله. نقص الزيت، هذا الزيت اللي نقصته يمكن شطار فنجان. وتوا باش نحط الطماطم، مش برشا زيت كما تشوفوا. بسم الله. نقلي الطماطم كيف كيف. وهذه شطر مغرفة الملح، مغرفة صغيرة هذيا نتاع قهوة، ملح الطماطم. هذه التابل والكروية ولا راس الحانوت. هذا هو الفاح يجي في الطماطم. نقعد نقلي فيها الطماطم هكاكا 5 دقايق يمكن. مادام تقليت الطماطم باش نمشي نقشر الفلفل. باش نقشر الفلفل directement في الشقالة اللي باش نسطر فيها. القشرة اللي تحب تقعد خليها تقعد maximum، معناها قشرو اللي تجي. رجعت للطماطم كما تشوفوا ça va الطماطم تقليت. توا باش نحط كل شيء ونقصه. معناها عندي هذايا الفلفل وعندي العظم نحطهم مع بعضهم، وعندي الطماطم. هذه الطماطم نتاعي تستيره ما تجيش شايحه برشا، راهي كيف كفتاجي. هذيك هي التستيره. هذوما المكونات نتاعها. توا قعد لي كان شويه فلفل اكحل هكا، هاو الملح حطيت، كل شيء حطيت. توا باش نقصها، هذه هي التستيره نتاعنا. توا نجيب زوز سكاكن كيما هكا، قطع ومقطوع، ونقص. تجي هكاكا راهي التستيره، ما تجيش شايحه. ساهله هكا الحكايه. الفلفل كيما شفتوا قبيله وانا نقشر فيه، قصيته في 2. هذا هو اش معناها التسطير، معناها نجيبو زوز سكاكن ونقصو. توا باش نزيدها شوية زيت زيتونة، مش برشا. هكا ذوقوا على الملح، كان ناقصة زيدوا. اما احنا حطينا ملحنا الفلفل وملحنا الطماطم. باش نحطها على شيرة ونمشي نحضر الحوت. عندي كيما تشوفوا كعبتين نازلي فرغتهم، je les ai vidés معناها. توا باش نقص هذوما الكل، les nageoires وال tout ce qui زايد هذاك باش نقصو بالمقص. هذا كيف كيف كما تشوفوا، هذاك الشوك هذاك قصوه الكل. ما تنساوش الشوك هذايا متاع اللي بحذا الكرش، هذايا كيف كيف نحيوه. ال merlan هذايا نوكلوه للصغار ملي هما صغار خاطر ما فيه الشوك. معناها باش نجي نحي البقعة هذيا هكا باش ندورها باش نحي الراس. تنجمو تطيبو بيه حاجة أخرى، تنجمو بالسكينة. نحي الراس على شيرة كيف كيف. هذه كيف كيف ما حاجتنيش بها، هذه ما حاجتنيش بها. نحي الراس على شيرة. هذايا راهو دم يلزم يتنحى. الكحل هذايا شق ساعة. هذايا الكحل راهو دم كما قلت لكم، يلزم القشرة تتنحى، poche متاع دم لازمها يتنحى. نزيد ننظفو تحت الماء، نشق الكعبة في زوز. ردوا بالكم راهو délicat هو ال merlan، في ساعة يتفترش. باش نشللها في بالي صورتها ال partie وين نحي l'arête centrale هذاك السلسول، يا اخي ظهرت ما تصورتش الله غالب. نحيت السلسول الوسطاني بشوية بشوية، تبعته ولات sous forme de papillon كما تشوف. فوحت الحوته نتاعي، حطيت من الاول الملح، حطيت من بعد الفلفل اكحل وشوية كمون، هكا هاو 3 فحات لل merlan تاعي النازلي. نحيت لهم السلسول وفوحتهم ملح وفلفل اكحل وشوية كمون كيف كيف باش ما يجيش مسوس. نحطو هكاكا على بعضه باش ما يضيعش الفاح. شوية ملح، شوية فلفل اكحل وشوية كمون. نقلبو بسم الله كيف كيف، شوية ملح، شوية فلفل اكحل، شوية كمون. خلي يتشرب شوية. هذايا السلسول اللي نحيته لغالب ما تصورش. توا باش نكفنهم عندي كعبتين عظم، باش نحط كعبتين عظم. باش نحط لهنا شوية فرينه، فرينه، وباش نحط ال chapelure. ال chapelure راهو هو الخبز اللي حطيناه في ال four يبس ومن بعد رحيناه. هذه ال chapelure، هذا ال chapelure. باش نفوح شوية العظم، شوية ملح، شوية فلفل اكحل. نركض العظم مليح مليح. هذا العظم. التكفين ناخذ الحوت متاعنا النزلي هذا ال merlan، نحطوه في الفارينة بالقدا، في الفارينة كيما هكا مليح مليح. ناخذ الاخر، نحطوه مليح مليح في الفارينة. هذوما حطيتهم في الفارينة، وتوا حطيت الزيت يسخن اللي باش نقلي فيه. باش ناخذ الفيليه نتاعي نغطسو بالقدا، عرفش كان واضحة، نغطسو مليح مليح في العظم. ومن بعد نحط في ال chapelure. نحطو بالقدا في ال chapelure الكل كيما هكا. يقعد كان الذيل هذاك كهو. هذه هي الكعبة الأولى. قلت لكم حطيت الزيت يسخن déjà، نحطها على الشارع. ناخذ الكعبة الثانية باش نعديها كيف كيف على العظم بالقدا بالقدا، تتشرب بالقدا العظم. من بعد باش نحطها في ال chapelure في الخبز هذاك. كمية كافية تتغطى الكل. هذا هو pané معناها خاطر يجي. خليت الزيت يسخن وباش نبدا. بسم الله. هذوما هما الكعبتين الحوت نتاعنا. تو باش نبدا نقلي. بسم الله. نستناه هكاكا 3 4 دقايق حتى يحمر من اللوطه، ومن بعد نقلب. حمار توا باش نقلبو من الشيره الاخرى. بسم الله. توا ولاو dorés des deux côtés، donc باش نطلعهم. طفي الغاز. بسم الله. هذوما هما الزوز. je vais dresser توا باش نحط هذوكم الحوتات ال pané متاعي. هذوما الحوتات ال pané متاعي. عملت شوية فريت انا. هذه التسطيره باش نحط التسطيره. بسم الله. قارص تسطيره كان تحبوا رشوا عليها شوية معدنوس. الفريت كعبتين نازالي كيما شفتوا، راهو فما partie ما تصورت ليش الله غالب. هذوكم نازالي وهذه التسطيره نتاعنا، وهذوكم شوية الفريت. وان شاء الله تطيبوه، ان شاء الله تاكلوا بالصحة. ما تنساوش كان اول مرة تعديتوا على القناة تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش يجيكم كل جديد. ونسلم عليكم الناس الكل، نسلم على الاولاد والبنات كيف كيف. وان شاء الله في اكله قادمة، وبسلامه.